الحمد لله الذي جعل الحمد فاتحة كتابه. الحمد لله الذي أنزل القرآن على سيد أحبابه وجعله هدى للسالكين لجنابه. الحمد لله الذي جعل القرآن ربيعا للقلوب تسرح في رياضه. الحمد لله الذي لم يجعل حائلا بينه وبين عباده. الحمد لله الذي فتح باب التوبة لكل عباده. الحمد كله من الأزل إلى الأبد لله. نحمده سبحانه ونطلب رضاه، ونشهد أن لا إله إلا الله ليس له أنداد ولا أشباه. الحمد لله الذي أنعم وهدى. الحمد لله الغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. الحمد لله على ما قضى، وكل الذي قضى فيه الرضا. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي من علينا بإدراك شهر رمضان. الحمد لله الذي من علينا بإدراك شهر رمضان ووفقنا فيه للصيام والقيام وختم القرآن. الحمد لله حمدا لا ينتهي مددا. الحمد لله بمحامده التي لا تحصى عددا. الحمد لله الذي قسم الأرزاق بين عباده ولم ينس منهم أحدا. سبحانك إلهنا، سبحانك خالقنا، سبحانك أنت العظيم الذي عز شانك، والغفور الذي شمل الناس غفرانك، والرحيم الذي فاض على الناس إحسانك. تقدست ذاتك وتباركت أسماؤك وتنزهت عن المشابهة صفاتك. سبحان ربنا الأعلى، سبحان من تولى وأولى، سبحان من أسرى بعبده ليلا، سبحان من على أحبابه تجلى، سبحان من على أحبابه تجلى، سبحان من تمت كلماته صدقا وعدلا، سبحان من أشرق بنوره الملأ الأعلى. سبحانك، سبحان رب اللوح والقلم، سبحان المخصوص بالبقاء والقدم، سبحان مسبغ النعم، سبحان كاشف الضر ورافع النقم، سبحان كاشف الضر ورافع النقم، سبحان موجد الخلق من العدم، سبحان من بكت من خشيته العيون، سبحان من بكت من خشيته العيون وسجد له المصلون وصام له الصائمون. سبحان السبوح القدوس، سبحان رب الملائكة والروح، سبحان من لا تصوره الخواطر، سبحان من لا تصل إليه الضمائر،
سبحان من استوى عنده الجهر وما تخفي السرائر سبحان المنفس عن كل مديون سبحان المفرج عن كل محزون سبحان المتعطف على كل محروم سبحان من يقول للشيء كن فيكون سبحان من يقول للشيء كن فيكون سبحان مقلب القلوب سبحان غافر الذنوب سبحان ستار العورات والعيوب سبحان مفرج الكروب إلهنا سبحانك أنت الرب المحبوب سبحانك أنت الغفور الودود سبحانك أنت علام الغيوب إلهنا سبحانك ما أعظمك سبحانك ما أحلمك سبحانك ما أرأفك سبحانك ما أرأفك إلهنا من سواك يؤمن خوفنا من سواك يسد حاجتنا من سواك يجبر كسرنا من سواك يشفي مرضنا من سواك يرحم ضعفنا من سواك يرحم تذللنا من سواك يا مولانا يرحم تذللنا من سواك يرحم خضوعنا من سواك يجيب تضرعنا هل من رب غيرك فيدعى أم هل من إله سواك فيرجى لا إله إلا أنت سامع النجوى والشكوى لا إله إلا أنت كاشف الضر والبلوى لا إله إلا أنت أهل المغفرة والتقوى اللهم لك الحمد اللهم لك الحمد أنت أصدق القائلين صدق الله العظيم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا من الشاهدين اللهم لك الحمد أن وفقتنا لختم القرآن ووفقتنا لصيام وقيام شهر رمضان اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم الذي رفعت مكانه وأيدت سلطانه أحسن كتبك نظاما وأفصحها كلاما وأبينها حلالا وحراما اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته على الوجه الذي يرضيك عنا اللهم اجعلنا ممن اتبع القرآن فقاده إلى رضوانك والجنة ولا تجعلنا ممن اتبعه القرآن فزج به في النار برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعلنا ممن يقيم حدوده وحروفه اللهم لا تجعلنا ممن يقيم حروفه ويضيع حدوده اللهم اجعل القرآن العظيم لقلوبنا ضياء ولأسقامنا شفاء ولأبصارنا جلاء ولذنوبنا ممحصا وعن النار مخلصا اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا
اللهم ألبسنا به الحلل وأسكننا به الظلل وأسكننا به الظلل وأسكننا به الظلل. اللهم ألبسنا به الحلل اللهم ألبسنا به الحلل وأسكننا به الظلل وأسكننا به الظلل مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم وأسكننا به الظلل وارفع به مقامنا إلى جنات الفردوس يا رب العالمين. اللهم اجعله شاهدا لنا لا علينا. اللهم اجعله شاهدا لنا لا علينا. اللهم اجعلنا ممن تحمله وأداه على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعله سائقنا إلى جنات النعيم ولا تجعله سببا للجحيم يا أرحم الراحمين. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم تجاوز عما كان فيه من خطأ أو نسيان أو زيادة أو نقصان. اللهم اجعلنا عند ختمه من الفائزين برحمتك يا أرحم الراحمين. إلهنا وخالقنا ورازقنا يا من يرى مكاننا ويسمع كلامنا ويعلم سرنا وعلانيتنا. إلهنا ها قد حضرنا ختم كتابك وأنخنا مطايانا ببابك ووقفنا عند أعتابك وتمسحنا بأعتابك. فلا تطردنا عن جنابك فلا تطردنا عن جنابك فإنه إن طردتنا فلا حول لنا ولا قوة إلا بك. إلهنا وخالقنا وراحمنا لو بلغت ذنوبنا عنان السماء ما يئسنا من رحمتك ما قنطنا من رحمتك ما يئسنا من مغفرتك. فاغفر لنا وارحمنا وتجاوز عنا واغفر ذنوبنا واستر عيوبنا وانصرنا على زيغ أنفسنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا سوء وشر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت تباركت ربنا وتعاليت. أستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.
ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم إنا نسألك الفوز عند القضاء، وعيش السعداء، والنصر على الأعداء، ومنازل الشهداء، ونسألك برد العيش بعد الموت، ونسألك لذة النظر إلى وجهك الكريم، ونسألك لذة النظر إلى وجهك الكريم، ونسألك الشوق إلى لقائك، ونسألك الشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، نواصينا بيدك، عدل فينا قضاؤك، ماض فينا حكمك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أو علمته أحدا من خلقك أو علمته أحدا من خلقك ألا تعذبنا بالنار. اللهم لا تعذبنا بالنار، اللهم لا تحرقنا بالنار، اللهم لا تعذبنا بالنار، اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا ورقاب والدينا من النار برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم اغفر لنا في ليلتنا هذه أجمعين، اللهم اغفر لنا في ليلتنا هذه أجمعين، وهب المسيئين منا للمحسنين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تعذبنا فإنك علينا قادر، وارحمنا فإنك بنا راحم. اللهم لا تعذبنا فإنك علينا قادر. اللهم إن حجتك علينا قوية، اللهم إن حجتك علينا قائمة، ونحن المذنبون المقصرون الآثمون التائبون لك عائدون، لا ملجأ لنا ولا منجا منك إلا إليك. اللهم إنا اجتمعنا نرجوك ونسألك
أن تعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقابنا في هذه الليالي المباركات من النار. اللهم اكتبنا في هذا الشهر من الفائزين. اللهم اكتبنا في هذا الشهر من الفائزين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا مسحورا إلا شفيته، ولا مسحورا إلا شفيته، ولا مسحورا إلا شفيته. اللهم أبطل أسحارهم، اللهم أبطلها أينما كانت وكيفما كانت. اللهم أبطلها بما شئت وكيفما شئت. اللهم ألبسهم لباس الصحة والعافية. اللهم لا تدع لنا مريضا إلا شفيته. اللهم اشف مريضنا ومريض المسلمين. اللهم أنزل عليهم الشفاء، أنزل عليهم الشفاء. اللهم أنزل عليهم الشفاء، وارفع عنهم البلاء، وارفع عنهم اللأواء، وارفع عنهم الضر والبلاء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم أصلح لنا ديننا، أصلح لنا ديننا. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم إنا نسألك الإخلاص في القول والعمل والسر والعلن. اللهم اجعل سريرتنا خيرا من علانيتنا، واجعل علانيتنا صالحا. اللهم اختم لنا في هذه الليلة بالسعادة الأبدية، واجعلنا من الذين سبقت لهم حسناك، واجعلنا من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم افتح لنا في هذه الليلة باب كل خير فتحته لأحد من خلقك أو أوليائك وأهل طاعتك وأصفيائك. اللهم ما قسمت وقدرت في هذه الليلة من خير وعافية وصحة وسلامة وسعة رزق فاجعل لنا منه أوفر الحظ والنصيب. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وصحة في الجسد وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب، وعفوا عند الحساب، وعفوا عند الحساب، وأمانا من العذاب، وأمانا من العذاب، ومنزلة في الجنة، ومنزلة في الجنة، ومنزلة في الجنة. وارزقنا لذة النظر إلى وجهك الكريم. اللهم ارزقنا لذة النظر إلى وجهك الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لهم وارض عنهم. اللهم امح سالف أوزارهم. اللهم اشكر جهادهم وصبرهم وعطفهم. اللهم
اللهم أحل عليهم رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين، اللهم اغفر لهم وارحمهم ووسع مدخلهم وأكرم نزلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد. اللهم اغفر لعباد كانوا معنا في رمضان الماضي ولم يدركوا معنا هذا رمضان، اللهم اغفر لهم وارحمهم، اللهم وسع مدخلهم، اللهم اكتب أجرهم، اللهم ضاعف حسناتهم واغفر سيئاتهم وأعل مقامهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه، اللهم ارحمنا إذا غسلونا وارحمنا إذا كفنونا، اللهم ارحمنا في ضيق اللحود، اللهم ارحمنا في ضيق اللحود، اللهم ارحمنا إذا وارانا التراب وتفرق الأهل والأحباب وتفرق الأهل والأصحاب تحت التراب وحدنا، لا حول لنا ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل القرآن أنيسنا في قبورنا، اللهم اجعل القرآن ضياءنا في قبورنا، اللهم اجعل القرآن مثبتنا في سؤالنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفق ولي أمرنا رئيس الدولة وأدم عليه البسمة والعافية والصحة والهناء، اللهم وفقه لما تحبه وترضاه، اللهم كن له وليا ونصيرا وحافظا ومعينا وظهيرا، اللهم أيده وإخوانه حكام الإمارات، اللهم ارحم عبدك الشيخ زايد والشيخ مكتوب، اللهم أنزل عليهما في قبريهما الراحة والنور والبهجة والسرور، اللهم أسكنهم الفردوس الأعلى يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد الإمارات، اللهم اجعل هذا البلد الإمارات بلدا آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر. اللهم اغفر لمن بنى هذا المسجد، اللهم اجعل عمله صالحا ولوجهك خالصا، اللهم ارزقه الصحة والعافية، اللهم احفظه وبارك في أهله وذريته وأرحامه، اللهم احفظهم من كل سوء وبلية وألبسهم لباس الصحة والعافية. اللهم اغفر له ولوالديه وارحمهما وأكرم نزلهما وتجاوز عن سيئاتهما وضاعف حسناتهما وأنزل عليهما في قبريهما الضياء والنور والبهجة والسرور، وارزقهم مرافقة نبيك في الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمدرسينا ولزوجاتنا وذرياتنا وبناتنا، اللهم اغفر لمن له الحق علينا، اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك في هذا المسجد وفي رواده وعماله وأهل حي
وأهله وجيرانه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك في مركز التحفيظ إدارة ومحفظين ودارسين ومشرفين وإداريين ومتطوعين. اللهم اجعل القرآن شغلهم، اللهم ثبت به حجتهم، اللهم ثقل به حسناتهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نستودعك رمضان، اللهم إنا نستودعك رمضان، اللهم فأعده علينا أعواما مديدة وأزمنة عديدة ونحن بخير وعافية. اللهم اجعلنا ممن قام ليلة القدر واكتب لنا فيها عظيم الأجر، واكتب لنا فيها عظيم الأجر، واكتب لنا فيها عظيم الأجر، فإنك قلت ليلة القدر خير من 1000 شهر. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وصلاتنا وقراءتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من حال أهل النار، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك تمام العافية ونسألك دوام العافية ونسألك الشكر عن العافية. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم يا سامع الصوت ويا سابق الفوت ويا كاسي العظام لحما بعد الموت، اللهم اعف عنا وتجاوز عنا وتجاوز عنا. اللهم اجعلنا من عبادك المعتوقين. اللهم اعتق رقابنا ورقاب والدينا ورقاب جميع المسلمين من النار برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم إنا نسألك جنتك ونسألك رحمتك ونسألك رحمتك التي سبقت غضبك. اللهم عاملنا بما أنت أهله ولا تعاملنا بما نحن أهله، فأنت أهل التقوى وأهل المغفرة. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واعف عنا واعف عنا واغفر لنا واغفر لنا وارحمنا وتقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم يا فالق الحب والنوى أعط كل واحد منا من الخير ما نوى. اللهم نجح طلابنا، اللهم نجح طلابنا، اللهم نجح طلابنا، اللهم فهمهم، اللهم يا مفهم سليمان فهمهم، اللهم فهمهم واشرح صدورهم ويسر أمورهم واحلل عقدة ألسنتهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم من كانت له حاجة
اللهم فاقضها له فإنك تعلم ما في الصدور برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. اللهم ارزقنا من حوضه شربة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم اجعلنا ممن يفرح بهم نبيك محمد. اللهم اجعلنا ممن يعانق نبيك عند الحوض. اللهم اجعلنا ممن يستقبلهم نبيك عند الحوض. اللهم اجعلنا ممن يرافقون نبيك في الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. الله